नाज़रीन, आज की ख़बरों की शुरुआत जनाब क़ारी मोहम्मद सलमान मुज़फ़्फ़रनगर की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है, जो क़तर में इमाम व ख़तीब हैं। आप साबिक़ इमाम ख़तीब वज़ारत शुऊन अल इस्लामिया दोहा क़तर भी हैं, यानी बाकायदा सरकारी वहाँ इमाम में रहे हैं 10 साल तक। अब प्राइवेट इमाम हैं और आप मुज़फ़्फ़रनगर के रहने वाले हैं, क़तर में इमाम व ख़तीब हैं। आप इनकी तिलावत सुने, महज़ूज़ हों और इस पर अपनी राय भी पेश करें। ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من
همسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد